بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم البنات، ان شاء الله كامل تكونوا بخير ويلقاكم هاد la vidéo انتم في احسن الاحوال يا رب. قبل ما نبدا la vidéo حبيباتي، ما تنساوش تخلوا لي abonner في القناة فضلا وليس امرا، تخلوا لي j'aime la vidéo وتعليق شباب كيما نتوما. كما راكم تشوفوا في la vidéo، اليوم جيتكم بوصفه les crêpes، وصفه سهلة وسريعة والاهم انها بنينه وتحضر في وقت وجيز، même pas 10 دقائق في الكوزينة وانت حضرتيها. وهذو les crêpes يا البنات يجوا بزاف طريين، غير جربوهم على ضمانتي. وما تنساوش تخلوا لي ارائكم في التعليقات. بلا ما نطول عليكم نروحوا direct للمقادير وطريقه التحضير. بالنسبة للمقادير، في ال récipient تاعنا نحتاجو زوج بيضات يكونوا بدرجة حرارة الغرفة، نزيدو لهم قرصة نتاع الملح، نزيدو لهم زوج كيسان تاع الحليب. انا عبرت بهذا الكاس، تقدروا تعبروا باي كاس عندكم، المهم زوج كيسان تاع حليب. نضربوا هذوك الحبيبات تاع البيض مع الحليب والقرصه تاع الملح جيدا حتى يتجانسوا المقادير. حنا بعد ما ضربنا المقادير جيدا بال fouet وتجانسوا مع بعضهم، نزيدو لهم نص كاس تاع السكر. نخلط هذاك السكر جيدا مع السوائل حتى نحسوه بدا يذوب لنا. وهنا نروحوا للنواشف. بالنسبة للنواشف نحتاجو زوج كيسان كبار تاع الفرينة، من الاحسن تكونوا غربلتوها من قبل، ومغرف كبيرة تاع la cacao، كاكاو بني، ومغرف صغيرة تاع خميره الحلويات. نخلطوا الخليط جيدا حتى تتجانس الفرينة والكاكاو مع السوائل ويدخلوا في بعضهم، وفي الاخير نضيفوا ربع كاس تاع الزيت. ندخلوا هذاك الزيت مليح مع الخليط تاعنا. والان الخليط تاعنا راه واجد، نروحوا direct نطيبوا les crêpes تاعنا. ديروا الطاوه تاعكم اللي مولفين طيبوا فيها les crêpes فوق النار، تحمى شوية على نار متوسطه، بداو طيبوا فيهم بشوية حتى نطيبوهم كامل. هنا بعد ما طيبت كامل الحبيبات تاع les crêpes تاوعي نروح نزينهم. نديرهم شوية تاع شوكولا في الوسط كما راكم تشوفوا، حبيبات تاع البنان نطويهم بهذا الشكل، والتزيين يبقى اختياري، كل وحده تزينهم على طريقتها. تقدروا ما ديروش فيهم البنان غير ال choco بزاف. نكمل جميع الحبيبات تاوعي ونرجع لكم في صحن التقديم ان شاء الله. هادو هما les crêpes تاعنا بعد ما طيبتهم وقدمتهم في صحن التقديم، جاو بزاف طريين يا البنات. ان شاء الله تكون عجبتكم la recette تاع اليوم، كانت خفيفة ظريفة. وهنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو، وبقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، الى فيديو قادم ان شاء الله.